لقاء جمعه مع ولي العهد السعودي محمد بن سلمان استمر لمدة 45 دقيقة فقط، وبعدها خرج ومعه 45 مليار دولار وضعت في مشروعه الطموح الذي لف العالم كله من أجله. رجل يتحرك في كل شركات التكنولوجيا العالمية، ينفذ المشاريع ويدعم أخرى، يخسر المليارات ويعود من بين الرماد. إنه بيل غيتس اليابان، والرجل الذي يربح حتى وقت الخسارة ماسايوشي سون. ولد سون لأسرة كورية فقيرة جدا، إذ كان والده يعمل صيادا. في ستينيات القرن الماضي كان التمييز ضد المهاجرين الكوريين منتشرا جدا في اليابان، حتى إن أصدقائه اليابانيين كانوا يقذفونه بالحجارة في المدرسة، لكن ذلك ربما أضاف لشخصيته قدرا من الصلابة والعزم على إثبات الذات. منذ صغره امتلك سون فضولا كبيرة وطاقة تجعله لا يهدأ، وهو ما يميز جميع رجال الأعمال تقريبا. نقطة التحول بالنسبة له كانت في لقائه مع مثله الأعلى مؤسس ماكدونالدز اليابان دين فوجيتا، الذي نصحه بتعلم الإنجليزية والدراسة في الولايات المتحدة، لينتقل سون إلى سان فرانسيسكو لدراسة الثانوية قبل أن يلتحق بجامعة كاليفورنيا في بريكلي لدراسة علوم الكمبيوتر والاقتصاد. وفي غير أوقات الدراسة كان كل ما يشغل سون هو الأفكار التجارية، لدرجة أنه كان أحيانا يستأجر أحد زملائه ليحضر المحاضرات بدلا منه، إذ استدعى نشاطه التجاري ذلك. خلال تلك الفترة كانت كل المؤشرات تشير إلى أن هذا الشاب سيتمكن من تحقيق ثروة هائلة، وكانت بداية ذلك حين استأجر عالما لمساعدته في بناء برنامج للترجمة الصوتية متعدد اللغات، والذي نجح بتطويره والعمل عليه، ليبيعه لاحقا إلى شركة شارب مقابل 450 ألف دولار. وبدلا من وضع تلك الأموال في البنك، قام باستخدامها في شراء ألعاب روبوتية من اليابان وتأجيرها في الحرم الجامعي لبريكلي، الأمر الذي ساعده في زيادة ثروته أكثر. في العام 1980 عاد سون لليابان بعدما أكمل دراسته، وبعد وصوله إلى موطنه ظل 18 شهرا كل ما يفعله هو القراءة والتفكير، لدرجة أنه يشير إلى هذه المرحلة قائلا: لقد قدت أسرتي إلى الجنون، لكنني كنت مصرا على أن يكون المشروع القادم كبيرا. ثم بدأ سون في التفكير في برامج الكمبيوتر، إذ أنه لاحظ وقتها سهولة شراء الأجهزة، ولكن برامجها لم يكن يتم بيعها بشكل مؤسسي أو على نحو محترف. لذلك قرر استخدام 80 ألف دولار من مدخراته لإنشاء مشروعه الطموح سوفت بانك. وحاول سون اللعب على وتر عدم وجود توزيع للبرمجيات، ليقوم باستئجار مساحات في معارض الإلكترونيات الاستهلاكية، ثم سمح لكبار صانعي البرمجيات في اليابان بعرض منتجاتهم في تلك المساحات. لكن الأمور لم تسير كما أراد سون، حيث لم يرغب أحد في القيام بأعمال تجارية مع سوفت بانك. وما حدث هو أن مندوبي شركات البرمجيات في المساحات التي يدفع تكلفتها سون قاموا بتبادل البطاقات مع تجار التجزئة ليعقدوا صفقات مباشرة بينهم، ويصبح سون خارج اللعبة. وحينها لم يتمكن من استعادة سوى 5% من استثماره الأصلي، ورغم ذلك أكد عزمه على الاستمرار. ولكن الاحتمالات كانت ضد سوفت بانك بشكل واضح. وفي هذه المرحلة المتخبطة أنقذته إحدى الصدف، حيث اتصل به شخص من متجر يدعى جوشين دينكي، أخبره بأنهم في حاجة إلى برمجيات، وسأله: هل يمكنك أن تأتي لطوكيو لحضور اجتماع؟ قال له سون إنه مشغول جدا، ولكن الحقيقة هي أنه لم يكن لديه في ذلك الوقت أي أموال. ما لم يدركه سون حينها هو أن جوشين دينكي هو ثالث أكبر متجر للإلكترونيات المنزلية في اليابان، ولحسن حظه اتصلوا به مرة أخرى ليخبروه بأن رئيس الشركة سوف يكون في طوكيو،
اتضح لاحقا أن رئيس جوشين دينكي رتب هذه الرحلة عمدا فقط لرؤية سون، وذلك لأن الشركة كانت أنشأت لتوها متجرا للكمبيوتر وتحتاج بشدة إلى أكبر قدر ممكن من البرمجيات. وبدلا من قبول أي عرض والفرح به، أخبر سون زائره بأن جوشين دينكي ستضطر للاستغناء عن مورديها الحاليين والتعامل حصرا مع سوفت بانك. إذا كنت تريد أن تصبح أكبر تاجر كمبيوتر في اليابان، فعليك أن تجد الرجل رقم 1 في توزيع البرمجيات، وهذا الرجل هو أنا. بهذه الكلمات نجح سون بإقناع رئيس الشركة ليوافق على شرط سون، وأبرم اتفاق بينهما. ثم تتالت بعد ذلك الصفقات مع تجار التجزئة ومصنعي البرمجيات، وارتفعت إيرادات سوفت بانك في غضون عام من 10,000 دولار إلى 2.3 مليون دولار. عام 1984 كانت سوفت بانك تستحوذ على 50% من سوق التجزئة لبرامج الكمبيوتر في اليابان، ولم يمنعه هذا النجاح المذهل من البحث عن فرص أخرى، حتى بات سون يستثمر في حوالي 800 شركة، وتعهد بإنشاء العصر الرقمي أو نت باتسو. ارتفعت أسهم سوفت بانك وارتفعت معها ثروة سون لتصل إلى 70 مليار دولار تقريبا في عام 2000، متجاوزا وقتها بيل غيتس، وبات أغنى رجل في العالم. ولكن مع انفجار فقاعة الإنترنت ذهبت المئات من استثماراته أدراج الرياح، وانخفضت ثروته الصافية بنسبة 99%. لكن وسط هذا الحطام كان لدى سون مجموعة من الرهانات الجيدة، وهي استثماراته في ياهو وعلي بابا، حيث تحول استثمار سون في مجموعة التجارة الصينية العملاقة علي بابا إلى أنجح الاستثمارات في تاريخ الشركات الناشئة على الإطلاق. وتحول استثماره الأصلي بالشركة البالغ 20 مليون دولار، والذي استحوذ بموجبه على 32% منها، إلى ما قيمته 90 مليار دولار في مايو من عام 2017، أي أنه حقق عائدا تجاوز 4500 مرة حجم استثماره الأصلي. قدم حينها الرئيس التنفيذي لشركة زيف ديفيس شركة صغيرة لسون تكافح لتشق طريقها تسمى ياهو، والتي أرادت 5 ملايين دولار من أجل تطوير تكنولوجيا محركات البحث. وبدلا من إعطائها الملايين ال5، عرض سون على مسؤولي ياهو 100 مليون دولار، ليخبره مؤسس الشركة جيفري يانغ بأنهم لا يحتاجون إلى هذا الكم الكبير من المال. ولكن سون رد عليه قائلا: الجميع يحتاج إلى 100 مليون دولار. وهكذا امتلكت سوفت بانك أكثر من ثلث ياهو مع طرحها للاكتتاب العام في أبريل من عام 1996. ومنذ العام 2017 بدأ سون بمشوار جديد مع صندوقه المسمى رؤية سوفت بانك، البالغ رأس ماله 100 مليار دولار، ويضم مجموعة من كبار المستثمرين في العالم، منهم صندوق الاستثمارات العامة السعودي، وشركات أبل وكوالكوم وفوكس كون وشارب. وبعد كل العثرات والأخطاء، تحول سون اليوم مع مشروعه الضخم إلى محط أنظار الجميع، حيث تراقبه كل العيون لتشاهد الخطوة القادمة، خصوصا في ظل وثوق شركات كبرى به وعملها معه دون شرط أو عوائق. فإلى أين سيصل سون بمشروعه الكبير؟